زرعتها قلم كانت، يعني ما شاء الله. فانطاني اياها جيراني هنا، فقال لي، عفوا، فقال لي ما اعرف تعيش او ما تعيش، ما ادري، مرات تعيش مرات ما تعيش، جربيها. فجربت، زرعتها وخليت لها هذا ورق الاشجار كلش هوايه، خليت لها هذا، غطيتها بيه وخليت لها هذا مثل الحماية حتى عن البرد. يعني والله ما شاء الله، يعني من الخريف زرعتها بقى، ما شاء الله شلون طقطقت وصارت وردات، ما شاء الله لا قوة إلا بالله. قال هذه إن شاء الله تتسلق يعني بإذن الله تعالى. هذا كله زرعته ورد، بس ما أعرف ليش هنا أنا هو نفس البذور، سبحان الله، بس هذه ما طلعت. يعني الحقيقة يعني ليش هالسنة مو مثل كل سنة؟ لأنه رحت الحج ورجعت مثل ما قلت لكم، فما اشتغلت هواية، يعني أثناء فترة الزرع وفترة الشغل أنا ما اشتغلت هواية. فمن اجيت القاع كلها يعني صايرة حشائش ضارة، مو زينة، يعني تعبانة. فهسه يراد لها شغل ما شاء الله. إن شاء الله يعني أشتغل، الله يعني يقويني إن شاء الله وأشتغل. مثلا هاي هذه تعتبر هذه ضارة، هذه تنشال ما تبقى. هذا الباقي ورد الحمد لله. هاي شوفوا، هذا كله ينشال، لازم يتنظف هذا. هاي البارحة زرعت خيارايات، هاي طماطم عندي هم يعني زرعتها. هذا خيار، اخذت الشتلات هم يعني جيراني ينطاني اياها. هنا الحلو ناس تنطي الناس، يشوفوا مثلا اني مزارعة هواية، يجيبون هاش هذه شتلة، هذه مدري شنو. هذا البصل هم يعني منا هاي بجيته هم أنا مسويتها، وبصل. هاي البارحة كنا زارعة فجل وحتى ما طالع يعني، فقلت لزوجي يقلبها، ماكو داعي. هذا الفلفل هذا يصير هيجي ما شوي، خليته لأنه الفلفل ما يحب برودة. هاي الربربر يرادها بعد، خلاص أقص من عندها، أطلع هذه يصير منها عصير، يصير منها pie، يصير منها أشياء كلش طيبة مفيدة وغنية فيتامين سي. هذه الوردة بس وياها طالع الهالون، عجيب سبحان الله، الهالون كلش يحب يكون قريب من هذه النوعية مال الوردة. هاي الوردة القرطاسية، هذه همينة وردة حلوة. هذا هاللون كله. يعني هذا كان اكو ورد هواية بس مات، البرد كان كلش قوي هذه السنة عندنا. شوفوا هاي المرامية، ما شاء الله الريحة مالتها تجنن. طبعا هي زينة ويا الشاي يعني تتخلى. وهاي بقى الورد، ما شاء الله شلون كليته محملة. هذه اريد هذا اشيل القوس طبعا لانه مكسور يعني، بس خليتها حتى الورده لا توقع بالقاع. هاي رادها ترتيب، اريد اسوي هنا مثل القمريه حتى الورد يصير عليها ان شاء الله من الخشب. هذا كان همنا كل هاي مثل ذاك كله نظفناه، هذا كله نظفناه. هاي ليليا تخبل ريحتها ما شاء الله، كلش حلوة. لافندر ماتت البارحة، شلعت وحدة، وهاي اليوم راح اخليها من زوجي يشلعها لان قوية. بقى هذا النعناع، هذا النعناع بالليمون كلش طيبة ريحته وطعمه همينه كلش طيب، طعمه نعناع وليمون. فيعني شغل هواية. هذا زعتر بري ومورد لأنه ما قصيته، خليه هو همينه أصلا منظر حلو يعني. فشغل كومة، كلش هواية شغل يراد لي، لكن شوية شوية إن شاء الله أكمل. عدة هذه أخذها أقعد لأنه حتى ما أتعب ظهري يأذيني، وأشيلها وأخليها كلها هنا، بعدين أخليها بكيس ونشيلها نذبها بالمكان مال كب النفايات مال الزرع الخاص بالزرع. فهذه شوفوا هذا كله أشيله أشمره هسه. هذا المكان دا أحضره لأزرع خس شتلات. شوفوا شلون أنظفه، أسوي هيجي، هذا كله ينشال. شوفوا شقد جمعت، حتى شنو، حتى من أزرع إلا تبقى بيها جذور. شوف قوية قوية سبحان الله. وبعد ما نظفتها شو أسوي؟ أساوي القاع. هسه جعت وهاني جاي وياي جبن. وطماطة. راح اخذ نعناع من هنا همينة ومسوية شاي. Gut. تعالوا هسه نقص الرشاد. شوفوا ما شاء الله شقد حلو، يخبط ما شاء الله لا قوة إلا بالله، ما شاء الله.